بسم الله والصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. صباح الخير بنات، صباح النور، كيفكم؟ كيف احوالكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا لاباس وانتم تشوفوا في la vidéo تاعي. اليوم جيتكم فيديو جديدة وروتين جديده، فيديو كلها نشاط وحيويه، جو اللي تحبوا. وانتم احكوا لي وش راكم، كيف راكم مع تحضيرات رمضان، كيفاش راكم مع البرد هذا؟ احنا في سطيف راهو برد insupportable، المطر ليلة مع النهار ما راهيش تحبس طول، راهي هذيك المطر العامية هذيك اللي ملي تبدا تصب ما تزيدش تحبس، هذيك هي. رانا في واحد 4 ايام ولا 5 ما هيش تحبس. اللهم اجعلها صيبا نافعا ان شاء الله غير ضار، مليحة ان شاء الله، امطار الخير علينا وعليكم، وان شاء الله تكون رافعه للوباء وللامراض. اكيد الشي اللي يجي من عند ربي كامل مليح. وانا جيتكم فيديو جديدة وروتين جديده، ما طولتش الغيبة عليكم ورجعت لكم فيديو تكمله تاع تنظيفات. donc لهنا كان نهار اللي نبدل فيه الفراشات تاع السرير تاعي، حليت البالكون تتهوى الحالة وانا قاعدة نحي في الفراش، الفراش تاع الشتا. شكون كيفي البنات؟ انا في الصيف صح نبدل les parures de draps غير قولوا presque نهار بنهار، نهار بيومين، بصح في الشتا والله غير نبدل خطره في السمانه، surtout هكا parce que الزاوره ما نتغطاوش بها، genre عندي هكا واحدة spéciale تاع الغطا، يسمى الاخرين مفرشتهم ديكور برك. البرد البرد ولازم كل ما نحي واحدة نغسلها، ما نقدرش نهار على نهار نغسل زاورة وغدوة نزيد نغسل couettes، ما ينشفوليش. انا القش راني باصيه معاه، راني نشف فيه فوق الفرن، راهو واحد البرد insupportable. معليش، هذا كل خيرات من عند ربي، وهذا هو خير تاع شعبان، استغلوه يا البنات استغلوه، راهي قريب الليلة النصف اللي ترفع فيها الاعمال، ان شاء الله ترفع اعمالنا. بعد. هذا هو روتيني صباحي البنات، هكذا يفوت نهاري. نهار تاع تبدل الفريش، راني نبدل، نغسل les sanitaires، نفرز شوية الصالون. هنايا la chambre تاعي كنت سيقتها صح، كبيت الماء وسيقت البالكون وكلش، mais الصالون كنت غير كنستو ومسحت غير مسحت، يعني ما كبيتش الماء parce que كان نظيف، يعني كنت سيقت من قبل. mais tellement نسهروا فيه ونقعدوا فيه، وليدي يقعد يتفرج وهاكم تعرفوا، هاو يترون يترون. وهاني نشوف في روحي رايحة نعاود ننفضو ونعاود نغسل les fauteuils قبل رمضان، pourtant غسلتهم غير يخي شفتو هذاك خطره، mais واقيلا نزيد نعاود له. حبيت نجيب هذه الخطرة société، mais الحق يعني جاتني غاليه. قالت لي نحسب لك البلاصة ب100 و déplacement ب100، زعما قيس غير ما تهز ال matériel تاعها وتجيني ب100. جاتني شوي بزاف، وليت قلت خلي خطره اخرى عيد ولا هكذا كش ما تكون مناسبة ونجيب لهم société. صح الله الله، هما صح يخرجوهم يشعلوا كيما كي تشريهم اول مره، mais ثاني 800 بزاف، مش وقتها. احنا دوكا رانا مبرونشين مع ال côté تاع الماعن. دوكا اي صوارد يجيب تقولي نشري الماعن، نشري service، نشري مقريت، نشري طاوات، نشري، كل وحده واش راهي تخمم. يعني صح يا البنات، عقل الزوجة الجزائرية هذه المدة راهو مبرونشي في ال côté تاع الكوزينه. خلص الدار تاعي من هي، يعني كنت مسحت كلش، ال hall، الكوزينه، كلش. جيت طليت لقيت المطر مازالت تصب، صورت لكم النبتة تاعي هكذاك المطر تقيس فيها، جلست نخرجهم هكذا يشربوا شوية مطر، على بالنا مليح ليهم. وجيت اليوم ننظف la plaque ولا hotte تاعي التنظيف العميق، به نبدا نغسل la faïence تاع الكوزينة والبيبان تاع les éléments، parce que خلاص كملت الفريز تاع كامل les tiroirs، كامل هذوك البيبان كنت فرستهم معاكم، غسلت لهم ماعن تاع الحديد، فرست من تحت، كاينين حوايج ما مش لازم نصورهم معاكم. par exemple البيبان من تحت هكذاك جهة حاطه فيها دقيق والزيت، جهة حاطه فيها les porte-manger هكذا الكبار لما فيهم، واحدة مديره فيها دربوشه، واحدة مديره فيها دقيق الخشين تاع المبرجه تاع هاكم تعرفوا. زدت شريت porte-manger كبيرة لميت فيها الدواء، genre هاكم تعرفوا الفريز عادي. ال côté اليمين دايرة فيه الماعن تاع كل يوم، ثاني جريتهم هكذا وخبيتهم، يسمى ماشي حاجة هاي اللي لازم نصورها معاكم. Donc كنت فرست كامل les tiroirs تاعي، قلت لكم من الداخل غسلتهم، من داخل غسلتهم ماعنهم حوايجهم، دوكا بقات لي من برا. حبيت نبدا ب la plaque ولا hotte هي الاولى. La plaque ولا قلت لكم حبيت نبدا ب la plaque تاعي ولا hotte هي الاولى. غسلتهم، دوك تشوف la vidéo تاعي كيفاش تخرج تشعل. كما تعرفوا يا البنات l'astuce اللي نديرها اني نشعلها تسخن bien. انا كي كنت نسيق من هي في الديار كنت شعلت عليها، سخنوا مليح مليح، سخنوا هذوك الكوانن، سخنوا هذوك الحدايد تاعها، بعد نجيب Force Express ونرش عليها. وشعلت la hotte باه تجبد الريحة هذيك، تعرفوا Force Express هو اصلا فيه الريحه، imaginez ديروه على حاجة سخونة، شوفوا كيفاش يولي يتفاعل. خليتها تتفاعل Force Express في عقله واحد ال5 دقائق والله هذاك هو. كنت انا طلعت لل plafond تاع les éléments تاعي وجبت البشباشه السحريه تاعي اللي الظالم تبعتني. شفتوا العجايز تاع بكري البنات كيف يمشيو هكذا معلقين المفاتح في الحزام تاعهم؟ انا دوك نولي نعلق هذه البشبشه في حزامي parce que راني نمسح فيها كلش، راح نولي نستغنى على les produits الاخرين. شوفوا كيفاش راهي من فوق، الغبار، الدسم، الحاله. عندي مده وانا نمسح غير من تحت، عندي مده ما طلعتش الفوق. Donc رشيت ال produit عليها كامل. انا الكوزينة تاعي راهي لامديه في هذيك، ما تقدريش تكبي عليها الماء، ما نقدرش دوكا انا نجيب البسينه تاع الجر ونكبها ونبدا نحك بال lavette. لازم تغسلي تشمخيها، مش ما تشمخيهاش بصح على الخفيف، تقدريش تكبي لها الماء parce que من بعد يشرب الماء ومن بعد يبوط، قادر يتقشر، قادر يسمى. من التوصية تاعو انك تحافظي عليه ويقعد حاكم la forme تاعو وجديد وما يتقشرش وباهي. الماء هو العدو تاعو. واش راح ندير ليا البنات؟ قلت لك باش خليتها هي ثاني تتفاعل شويه، تترنخ شوية هذاك الدسم وهذيك الحاله. ورحت هبطت la plaque تاعي، لقيت déjà هذاك Force Express تفاعل وحده. مع بديت نحرك، شوفوا الليدام كيفاش الجار تاعي كيفاش ولا la couleur تاعو غير من الليدام والزيوتات. Pourtant ما كانتش خامجه خامجه، خي شفتوها ولا الاخت اللي كانت تحوس تشوف. كاينين بزاف يجوني تساؤلات على la plaque تاعي، la marque تاعها، est-ce que مليحه، est-ce que لا لا. كاينين بزاف عرايس هكذا راهم يجهزوا، راهم يبنيو في ديارهم، الازواج تاعهم يسقسيوهم كيفاش تحبوا la plaque تاعكم، كيفاش ندير لكم. كاين نسا راهم يعاودوا في الكوزينات تاعهم، يحبوا يدوا فكره، يحبوا اكيد كي يسقسي واحد مجرب وعنده هذيك الحاجه، ماشي كيما يديروا من راسهم. يا اخي صح، la plaque تاعي la marque تاعها Uniem، هي ولا Haute، Uniem في زوج. هاي قدامكم، فيها واحدة كبيره، زوج متوسطين، واحدة صغيره، يعني فيها ربع كوانن ماشي خمسه. الزجاج سهلة للتنظيف، خي تعرفوا الزجاج ما يحكم فيه والو. حجة التنظيف سهلة للتنظيف. انا برك ساعة ساعة نطلق عليها parce que نلسى بالمواعن. انا من الجوغ اللي يدير المواعن بزاف، نولي كي نغسل المواعن بزاف نطلق عليها، نولي ما نغسلهاش، نقول خلي الغدوه، بصح ولا غير ما تهلي فيها. كيما شفتوا لا راني نحك فيها، بس جبت ال brosse à dents هذه دايرتها spécial للكوزينه، يعني هاني نحك بها وين ما يوصلش lavette. قلت لك يا البنات نكمل لكم عليها. la plaque تاعي Uniem هي ولا Haute تاعها، حاجة البريستيج حطه، حاجة لبها باهيه، حاجة الاناقة انيقه، حاجة فهمتوا. شوفوا دوكا في الماعن l'électroménager والفريش وال meuble كاينه حاجة تلقاها شابه ومليحه وانيقه و classe، بصح صعبة للتنظيف. الحوايج اللي تلقاهم باهيين اكل تلقاهم صعب للتنظيف، وكاينه حاجة تلقاها bien مليحة برك بصح تلقاها pratique، تسمى تعاونك في التنظيف. كيما هنا la plaque تاع الزجاج ماشي غير واعرة للتنظيف، يا والله يا البنات غير لازم تمسحيها صباح كي طيبي الحوايج تاع الفطور، وزيد تمسحيها في القايله كي طيبوا الغدا، ولا نوضتي تشربوا الحليب العشية كش ما طيبتي ليها زيدي تمسحيها، ولا كان في العشاء زيدي تغسليها. في العشاء لازم الغسله. والله كيما انا عبالك كاني معتمدة عليها في كلش. انا عندي طابونه راني مركبتها تحت البيبان هذو تاع الكوزينه، ومديرت لها خيط طويل، وعندي طابونه وطاجين وكلش، mais ملي زاد وليدي وبدا يحبي ما زدتش شعلت الطابونه. شوفوا يا البنات، هو يشوفها وهو يهيج يقول لك ضك نقدم ليها. العام اللي فات، مش العام اللي فات، غير هذاك خاطر برك شعلتها طيبت عليها الرخسيس. عبالك الطاجين تاع الرخسيس ما نقدرش نحطو فوق la plaque تاع الزجاج، راهي تطرطق لكم. attention attention، الطاجين، طاجين الاخر هذاك تاع الفخار الكبير، الطاجين تاع الحديد الاخر الكبير تاع الكسره. انا الكسرة تاعي نطيبها فوق المقله تاع الكريبير، تجي يعني تسخف، نحطها عليها parce que الزجاج يطرطق. شوفوا قد ما وحده تقول لك انا نطيب عليها normal، والاخر راهي تلملك، راهي تتشقق من داخل، اي ما تبانلكش برك، نهار تطرطق يدير فيك الديقه. ما ننصحش انا يحطوا عليها، نعرف بزاف نساء، بزاف بنات، بزاف طرطقت لهم la plaque تاع الزجاج. ما تقدريش تحطي عليها طاجين، ما تقدريش تحطي عليها لا طاجين تاع الطين، لا طاجين تاع الحديد، لا طاجين تاع الفخار الكبير هذاك، هذو كامل يوليو يدوروا سخانه تحتهم ويطرطق لك الزجاج. بزاف اللي صرات لهم هكذا. déjà هذا وحده راهو عيب من العيوب تاع la plaque بالزجاج. هذه الاولى. الثانية قلت لكم صعبة في التنظيف برك seulement، ملي هكذا لازم تكوني واقفة عليها، لازم كل يوم. حاجة ال prestige وال chic باهيه تهبل، راكم شفتوها تحفونها. La Haute ثاني Uniem تهبل، فيها les vitesses من واحد حتى للربعة، فيها الزجاجة، فيها الضوء، فيها les vitesses، la couleur تاعها تهبل. les prix تاعهم يا البنات والله ما على بالي، شراهم الزوج يعني قلت لكم كي كان يوجد في الدار، عندهم presque واحد 4 سنين ولا كان راني عندي 3 سنين ونص زواج، وهو وجدهم قبل العرس، هذاك هو عندهم 4 سنين. انا هنا يعطيتك رايي فيها وانت دبر راسك. انا نشوف خاطر اخرى يعني يكون يكتب ربي ما على باليش نرحل ولا ندير دار واحدة اخرى بالك. يا اخي احنا النساء كنا نحلموا هكذا زعما، وندير كوزينه واحدة اخرى، ندير la plaque تاع ال inox، تاع ال inox هايلة، تاع ال inox تعقبيك تاني كيما هذه هكا تخرج تشعل وما تخميجش بالبزاف، وتقدري طيبي عليها وش تحبي، طيبي عليها وش تحبي، تحطي فوقها طاجين تاع الحديد، تاع الفخار، الكوكوط، واش تحبي تحطي عليها تحطي عليها. فهمتي؟ يسمى تنحي هذاك تاع الطاجين وكي قاعدة في الارض، تحطي الطاجين تاعك فوق ال cuisinière تاعك، ايه، فوق la plaque تاعك، انت راكي تخدمي في شغلك منا والكسرة تاعك راهي طيب بالواقفه، خير من تحطي طاجين لتحت وتقعدي وزيدي تتروني وتروني الحيلة لتحت. انا ما نشتيش الخدمة تاع القعاد، انا نشتي بالواقفه هكذا، كلش توالك، كلش تواليدك. يسمى هذا برك العيب تاعها، انها تخافي تطرطق لك، ما تقدريش تحطي عليها كلش حاجة تلبها وشي كل اناقة قدامك تهبل خي صح البنات. حتى la hotte تاعها ثاني تسخف. شوفوا كيف خرجتهم يشعلوا شعيل، شوفوا كيف خرجوا. وهذا كامل السر انه تخليهم يسخنوا برك وتحطي عليهم Force Express. كملت la hotte تاعي و la plaque، غير ما شفتهم هكذاك يلمعوا ويبرقوا زاد عندي النشاط وطلعت ال plafonnier تاعي. شوفوا لقيتو تفاعل، راني نعقب في لافيت، يعني هي شيحه طول، راكم شفتوا فيها شوية تشماخ، نعقب هكذا. وشوفوا هذاك الغبار وهذاك البال كي الكحوله تاع كي ساعة ساعة نشعلوا شوية في البالكون. خشيت في البالكون غير في المبرك juste ال balcon، غير فما برك juste ما تبان الكوزينة، تما يدخل رماد la graisse تسم هاكم على بالكم. ونعقب شيفون هكذا. شوفوا ال produit تاعي واش efficace، شوفوا ماهوش تاعي يعني شوفوا ال produit هذاك اللي نخدمو واش efficace. شوفوا ها تعقيبه برك، راكم تشوفوا تعقيبه برك كيفاش ولات تشعل. هنا راني نعت لكم ماهيش هذه المسحة النهائية، دوك نزيد نشلل الكتانه تاعي ونقعد نمسح ونعقب ونزيد نشللها. شوف هايلة هايلة très bien. مسحتها هي ومسحت ال faïence اللي توالها باه دوكا كي نبدا نغسل من تحت برك تجيني سهلة. كي سايت كون نعاود نمسح ال plafond تاعي تاع الكوزينة، ندير بالمسخون وجافيل ثاني يخرج يلمع. هذا ال plafond تاع البلاستيك ثاني ساهل يا اخي، شفتوه شوية مسخون برك في النشافات les spéciales تاع ال plafond يخرج يلمع. شوفوا هنا حاز نعاود لكم، شوفوا très bien. واللي ما لحقوش ب les vidéos السابقين وما على بالكمش البشباشه العجيبة تاعي واش فيها مسخون نص كاس تاع، شوفوا 3 ملاعق تاع، شوفوا هنا النتيجة قبل وبعد، شوفوا واو شوفوا هنا الماء، ماهوش هذا هو الماء النهائي يا البنات، راني قلت لكم راني قعدت نشلل ونعاود نشلل ونعاود حتى مسحتها très très bien. اكيد كنت غلبانه و la plaque مغسوله، العشاء في برا لازم la plaque تدي repos مسكينه، ماشي مع غسلتها نعاود نزيد نخمجها نطيب فيها. donc هنا نعطي لكم واش لبست، كان البرد لبست سروال هكا تاع صوف في ال noir، الفيستا تاعي حاجة simple برك تاع كل يوم، sac à dos تاعي وليدي parce que كي يخرج نديلو كامل واش يحتاج، زعما هكا نديلو des boîtes تاع petit suisse تاع ياورت، نديلو les couches تاعو حاشاكم les lingettes، ما نخليش روحي نتحط في مواقف محرجه هكا بعيد شر كيش ما هي على باليش كيش ما يدير les toilettes هكا وحنا نتعشاو والله وحنا ما نحطش روحي في موقف محرج. وهنا رحنا لصاله تاع les jeux لعبنا هكذا شوية كي ساعيتك وروحنا. كملوا لكم الهضرة بالنسبة للبنات اللي ما على بالهمش البشباشه البيضة ذيك العجيبة تاعي واش فيها، راهي فيها 3 ملاعق كريستو، نص كاس خل ابيض، ماهوش الخل تاع ال vinaigrette، خل تاع التنظيف. تحبوا تزيدوا مغرفه بيكربونات، تحبوا تستغناو عليها كيما انا هنايا راني مستغنيه عليها. وديروا لها المسخون الغالي قيس ما تعمروا القرعة تاعكم، وتزيدوا شوية produit ايزيس، زيدوا شوية ايزيس مغرفه ولا ايزيس باه يكسل لكم ريحه الخل وباه يدير لكم شوية رغوه نظيفة. هذا ما كان. شوفوا الكريستو والمسخون كي يتفاعلوا كيفاش يمدوا لكم هذيك النتيجة، راكم شفتوها بين عينيكم، شفتوا قبل وبعد كيفاه كانت وكيفاه رجعت. انا هذيك produit مولا ما يخطينيش للامانة، شفتو عند مدام داداح هي اللي حطاتو presque عندها 3 سنين ولا كنت مزلت مرة مانيش في اليوتيوب من هذيك، وانا ما نستغناش على القلعة هذيك، jamais تكون ما عنديش. هذا هو الفيديو تاعي تاع اليوم، انتظروني في الفيديو تاع غدوه ان شاء الله نحط لكم التنظيف تاع العميق تاع الكوزينة، نخص مع بعضنا les faïences، البيبان، الرخامه، نظفوا كلش ونخبيو كلش. فيديو على بالي راح يعجبكم، ما تنسونيش بتعليقاتكم ودعمكم وحبكم كما عودتوني. نلتقي في الفيديو قادم ان شاء الله، دمتم في رعاية الله وحفظه. À la prochaine، bye.